السر السابع: يتوخى الحذر في صداقاته. يعاني مولود برج الدلو من صعوبة في الوثوق بأي شخص قبل اختباره والتأكد من كونه أهلا للثقة. لهذا السبب سيبني مولود هذا البرج حول قلبه حواجزا وجدرانا لا تسمح بدخول أي كان إلى نطاق حياته الخاصة، فهو يفضل أن يمتلك صديقا واحدا وفيا على أن يحاط بمجموعة عشوائية من الأصدقاء.